النصيحة اللي كنصحكم وكنعاود ننصحكم وغنبقى ننصحكم بها، اي واحد مقبل على الزواج ولا غيتزوج غدا ولا اللي مزوجين ولا اللي قدام في الزواج، الا بغيتوا تنجحوا في زواجكم انا كنوصيكم نصيحة من القلب. الا بغيتي تنجحي في زواجك وتفاهمي مع راجلك، ولا بغيتي تنجح في زواجك وتفاهم مع مرتك، راه اول حاجة خصني نركز عليها هي انكم ديروا بداكشي اللي درت به انا ونجحت الحمد لله والشكر لله. راه دائما في الزواج راه خاصك ودن تسمع ودن ما تسمع، عين تشوف وعين ما تشوفش. انا هادي نوصيكم عليها، ديما تنقول لكم ما تحكروش، ديما تنقول لكم ما تجاهلوا الاخطاء ديال بعضياتكم، ماشي تجاهلوا بعضياتكم، تجاهلوا الاخطاء ديال بعضياتكم، وحاولوا تفهموا بعضياتكم، تفهموا بعضياتكم. انت تفهمي الوضع ديالو وتفهمي الموقف ديالو، هو يتفهم الوضع ديالك ويتفهم الموقف ديالك. الا بغيتو تنجحوا في زواجكم شي حاجة من غير هادشي، انا هادشي خدمت به، وانا ما جيتش غير قلت لكم هكا، خدمت به ونجحت به الحمد لله والشكر لله، ناجحة في زواجي 100%، ونتمناها لاي واحد، اي اخ واي اخت. والله ينزل علينا وعليكم السكينة والطمانينة والمودة والرحمة.